انا ممثلة افلام اباحية البورنو، اول مغربية، يعني شرفت المغرب واول مغربية مثلت افلام بورنو والله. شنو هو؟ كمان حلوه، شوف الجزائر كمان بلد بتجنن والله. انا رحت هذه راه حريرة هذه. الجزائر، انا رحت لوهران العاصمه، العنابه، اقسم بالله بتجنن. هذه راه ماشي سلوقيه. وشنو هي؟ دوبيرمان. لو تيجي لعندنا للمغرب يقعدوا عندنا كتير ناس بتشتغل بالبنات، يعني فهمتي قصدي؟ يقعدوا يشتغلوا بيكي والله، حذاري. الله يودي، الله يودي. انا في الجزائر، انا مغربيه، ما تدخلش روحك، ما تدخلش روحك، ما تدخلش روحك. نعم، إنها المخدرات. كما لا نقول مروكيه parce que علاه بنات الجزائر ماشي لازم يخرجوا بنات يشوهوا الصورة تاع الجزائر. حاب وحده كيما انا شوه الصورة تاع الجزائر؟ مهبول انت. اللي يقول عليا جزائرية انا قعرو. الجزائر مشهورة ببنات طبيبات استاذات، مش مشهورة بالقحبات. واو كاميرا، واو انا باشا، واو انا باشا. حنكون أول جزائرية تمثل في الأفلام البورنو إن شاء الله بربي. دفعت ال dossier تاعي وقبلوني، أقسم لكم بربي راني باغي نطير من الفرحة. mais إن شاء الله بربي نتمنى من ربي إن شاء الله يكمل لي في هاد ال projet على خير. voilà، راني فرحانة، أقسم بربي راني فرحانة. قبلوني اليوم، جابوني الاخر، بعثت ال dossier l'Amérique parce que ما كانش في l'Europe، كاين برك في امريكان. donc en fait بعثت لهم ال dossier تاعي وعطاوني ال OK، c'est-à-dire ils m'acceptent و c'est bon. donc بقات لي ان شاء الله غير ندفع الفيزا و je vais voir ان شاء الله بالك هاد les mois ان شاء الله ن essayer ن activer باش نروح ون ندير معاهم المقابلة تاع وجه مور وجه، يعني وجه الوجه. après ان شاء الله تجي la décision finale، يعني القرار النهائي. oui oui oui، راح نكون اول جزائرية تمثل في الافلام الاباحيه. مت عليكم حبابي. الله يجعل كل شيء بارك مسعود. الله يعطيك الصحة. نكون اول جزائرية تمثل في الافلام البورنو ان شاء الله بربي. بالجزائري كامل راه يحوس جولي من وين، من اي ولايه. انا من ولاية مستغانم، c'est-à-dire بلادي مش مستغانم جوهرة الجزائر اصلا، c'est-à-dire بلادي. اول مرة نصرح بها دوها scoop، غدوه يطلع، غدوه كاع الشعب الجزائري غادي يطلع ي clasher مستغانم على بالي.